ال9 شهور متاع الحبالة c'est une période où la maman elle est protégée contre cette maladie et où la maladie elle n'évolue pas aussi pendant ces 9 mois. هما ما يخافوش من الgrossesse يخافوا surtout من l'accouchement et la période postpartum. المرض هذايا malheureusement مش معروف برشا في تونس مازلنا ما نسمعوش عليه برشا اللي يخلي العباد نهار اللي تسمع بيه والا نهار اللي تكتشفوا ديجا كاين غول هو فهمت علاش خاطر اول حاجه تحطوا على جوجل ولا باش تمشي تلوج عليه باش تلقى handicap donc c'est la première cause de l'handicap aujourd'hui dans le monde. قبل حتى les accidents كون راجل باش يقبل بيا وشكون باش يقبل بالمالادي نتاعي انا جو لي كومبرون على خاطر صعيبه انا مثلا دياغنوستيك عرفته من بعد العرس تصور روحي في بلاصه اون جون في اللي مازالت ما تعرفتش حتى على البارتنير نتاعها بوغ سي ان اوبستاكل معناها باش تحطوا هذاك ديما قدامها. اليوم جيت باش نحكي لكم مع تجربتي مع مرض مزمن اللي هو مرض التسلب المتعدد لا سكليروز ان بلاك. C'est une maladie auto-immune incurable malheureusement توا ما لقاو الدواء اللي نجموا نبراو من المالادي هذايا. اليوم فما كان تريتمون باش نقصوا من حدة تطور المرض يجي مكثر ولنسي. المرض هذايا مالوغوزمون مش معروف برشا في تونس مازلنا ما نسمعوش عليه برشا اللي يخلي العباد نهار اللي تسمع بيه والا نهار اللي تكتشفوا ديجا كاين غول هو فهمت علاش خاطر اول حاجه تحطوا على جوجل ولا باش تمشي تلوج عليه باش تلقى handicap donc c'est la première cause de l'handicap aujourd'hui dans le monde قبل حتى les accidents un handicap qui peut être à vie. دونك اول حاجه تسمع انت كلمه هانديكابي ولا هانديكاب يخمم مخك يمشي للشيز رولانت وسايي وجماعه يكركروا فيك وما عادش معناها بير دوتونومي توتال لا عاد تنجم تمشي لا عاد تنجم تقوم حياتك وفات حياتك وقفت. البوسي هي الهجمه نقولوا نحن الهجمه وقتها ايس اكتيف سيستم immunitaire il va attaquer forcément بلاصه من السيستم نيرفو سنترال باش ياتاكي يا السيرفو يا الموال ابينيير ويبدا يضرب في الاعصاب ان فيت. اش معناها يضرب في الاعصاب ان فيت فقط ليماجري كي تخرج التصاور نتاع اليغام باش تبقى بلايص دي تاش بلانش هذوكم نعيطوهم دي بلاك. لي بلاك هذوكم هما الديميالينيزاسيون دو نير لاكين دو ميلين اللي كي بروتيج لو نير تفتفتت معناها السيستم immunitaire ça il attaque en fait من تتفتفت وكي تتفتفت تقعد بلاصه بيضاء تخرج بلايص بيضاء en fait في اليغام. كيفاش فقت بالمرض هذايا النهار من نهارات نخدم دان سول كو هكا وليت عندي كل فلو في عيني اليمين ماني ما عادش نشوف en fait وليت كل هكا كلها مشقه هكا ولا كيفاش ديريكت انا قلت فما حاجه في عيني. اول حاجه دايوغ مشيت لي زورجونس تاع الاوفثالمولوجي جاني من بعد ميدسان قال لي مدام باش نقول لك حاجه راهو يا ريان راك تشوف لاباس عليك راهو فما حاجه بلوتو سيريبرال قال لي جايه من المخ معناها من الاعصاب من حاجه اون فا فوار. كنت ديجا ديما يقول لي طبيب انت عندك فيم تاع بيلوت نهارتها بديت تطيح بشويه بشويه راهي 10 8 7 كي روحت انا في الليل جو بونس جيتي ا 4 sur 10 لو لوندومان جي اتان اون اكويتي دو 1 sur 10 قالوا لي مدام سي بون لا عندك اون انفلاماسيون التهاب حاد في العصب البصري دونك ولا العصب ما عادش يعدي للمخ ما عادش يعدي في ليماج بورتون عيني لاباس. لا سكليروز ان بلاك تسلب متعدد باش اللي تري مال دياغنوستيكي ولا سو دياغنوستيكي علاش خاطر ياخذ برشا وقت باش تفهم انت الطبيب ساعه بور بوزي ان فري دياغنوستيك. العبد كي يجيوه الاعراض هذوك اللي حكيت لك عليهم ما يمشيش ديريكتومون نورولوج دونك باش يقعد برشا عوام هو من طبيب لطبيب لين يعرف اللي يلزمو يعمل انيغام تصوير هذيك نتاع رنين مغناطيسي باش يكتشف اللي عنده لا سكليروز ان بلاك. او كمومون انت من الفاتيغ انتونس ولا خاطر ساقيك ما نعرفش انا تنمل ولا لا خاطر عندك تروبل فيزوال باش تمشي نورولوج برشا يمشي طبيب العظم يقول لك ولا روماتيزم ولا يمشي للاوفثالمو خاطر فما تروبل فيزوال. دونك بور فريمون بوسser le diagnostic et avoir un vrai diagnostic ça peut prendre entre 3 mois et ça peut aller jusqu'à 2 ans. Le jour où on m'a posé le diagnostic, il y avait راجلي معايا نهارتها انا je m'attendais j'ai عملت لي جوجليت الحكايه الكل je m'attendais je me suis dit c'est la sclérose en plaques donc déjà حاضر انا جيت راجلي c'était le choc total parce qu'il s'attendait pas du tout il s'attendait à ce que le médecin باش يقول لنا باش يعطينا حل في الحياه ولا فهمت or que non il nous a juste annoncé rapidement زاد خاطر عنده فيزيتا مزروب vous avez une maladie auto-immune à vie malheureusement وهذا هو التريتمون. عمل هكا en fait en 2 mots كتب التريتمون il a signé c'est bon à l'âge de 29 ans مازلت عروسه جديده c'était 9 mois après notre mariage اللي peut-être عرايس اخرين تلقاهم سايي في فاز باش يقول لك توا باش نخمو نجيبو صغير باش نمشيو نحوسوا باش نعملوا حاجه مع بعضنا. du coup le jour où on m'a annoncé المالادي هذيا كاين حياتنا وقفت
déjà vie de couple وحياتي أنا وقفت وحياة الcouple وكل شيء وقف en fait. Et comment il fallait expliquer ولا خاطر زاد عندك أنت en quelque sorte في تونس كي تصير حاجة والعباد الكل تحب تعرف شنو صار لك شفما قول لنا احكي لنا طلعتك الحكاية متاع il y a 3 mois وما عادش تشوف بعينها ولاباس توا رجعت تشوف حسيت الراجل عنده الريسبونسابيلتي متاع يلزمو يفسر للعباد. أنا جيت في فاز أوكي عندي هذيك كيما الجريب et alors تو نكمل حياتي معناها خليني السوجي ما حكيناش فيه برشا. Je pense que chacun il a vécu البيريود هذيك à sa façon. أنا حسسته اللي أنا لاباس tout va bien d'ailleurs هاك تشوف j'ai récupéré وقتها 10/10 الحمد لله رجعت عيني ورجعت نخدم وكل شيء. دونك ما حبيش نحسه en fait اللي فما حاجة وهو il était dans une phase اللي يحس في حاجات وفخدو كبر عليه وتقلق نفسانيا je pense و il n'a pas accepté هو même cette maladie ويقول لك علاش مريم هكا ما حب يقلقني ولا يحسسني بحاجة ولا يحسسني اللي هو متقلق. بديت ننظم في حياتي وحدي نحس في روحي عندي وقت أزيد مع الكوفيد وقت جا الكوفيد 2 ans après دونك زدنا قربنا لبعضنا ولينا نتقابلوا نحكي ووقتها زدنا نحضر في الفوروم il y avait des forums dédiés للسكليروز en plaques في فرنسا. à travers ces forums عرفت برشا طب منهم un gynécologue spécialisé qui connaît la maladie. il formait des gens, il formait même des gynécologues et il prenait en charge quasiment toutes les personnes atteintes. هو اللي خلاني فهمت l'importance متاع اللي لازم gynécologue يعرف المالادي هذايا il doit être formé. Il doit travailler en collaboration avec les neurologues. على خاطر نهار اللي أنت باش توقف على التريتمون راهو في حد ذاتها سي ان ريسك. دونك لازم هو ديجا يتفاهم مع النورولوج وقتاش لازم يصير l'arrêt du traitement pour préparer ولا envisager un projet de grossesse. Et surtout il prépare l'accouchement هما خايفين كل من l'accouchement. علاش خاطر la grossesse ما تخوفش la grossesse بالعكس c'est une forme protectrice للمامان en fait le système immunitaire سبحانك يا ربي il devient plus tolérant ما عادش يلاتاك les nerfs هذوكا وكل شيء. ال9 شهور متاع الحبالة c'est une période où la maman elle est protégée contre cette maladie et où la maladie elle n'évolue pas aussi pendant ces 9 mois. هما ما يخافوش من الgrossesse يخافوا surtout من l'accouchement et la période postpartum. خاطر يقول لك au moment de l'accouchement si la maman elle va avoir un accouchement très traumatisant ولا hors norme ولا يتعب برشا فما un risque d'avoir une poussée اللي تنجم ترجع لها que ce soit par un trouble visuel ولا ساقيها ما عادش تنجم تتحرك pendant quelques jours ولا ما تنجمش حتى بيدها هي تقوم باش تهز البيبي نتاعها. دونك يعطيو كيما نقولوا un compte rendu للسيرفيس نورولوجي d'ailleurs post opératoire ولا post accouchement كان صار l'accouchement naturel ولا normal ويقعدوا يسورفي en fait la maman pendant ces 3 jours. Quand ça va, la maman, elle a labé ce coucher, tant mieux. Donc, ça veut dire qu'elle n'a pas eu cette poussée. On va dire que femme a un autre risque. Elle, la poussée, je me dis, après 3 à 6 mois. من البوستبارتم بحكم التعب بحكم السهريات في الليل الرضاعات قوم ترضع تتعب دونك ديما فما اون سورفيونس ان فيت. نزلت على روحي باش نعمل روحي ما جاتنيش المالادي ما لي با اكسبتي او ديبي نتاع هاكا عندي كل قريب ولا زنزينه وتو تتعدى فهمت ما نحبش نحكي فيه الموضوع تو تصرفت وريق اموري ما تحكيوليش على لي تريتمون سي با المومون مازلت مانيش حاضره قعدت 3 ans في الدنيا معناها انا كي بديتني 2018 je suis tombée enceinte février 2021 خايفة en fait entre خوف وداني entre خوف باش ناخد تريتمون خاطر نعرف اليوم ماهوش تريتمون في الاخر مانيش باش نبرا فهمت وانتخ لا نلقى حاجه ناتوريل نداوي بها روحي وتنوج مدابت ونتفرج فيك عرفت لي تيمونياج وهاو مدرا شكون مشى لنيبال وهاو برا يعني جافي بور ان فيت ما حبيت كل موضوع نسكر عليه وننساه. Et je dirais plus c'est grâce à mes enfants ربي يفضلهم و grâce les 2 grossesses que j'ai pu accepter cette maladie. بالحق راهو en quelque sorte هون يتحل الموضوع نتاع التريتمون وبديت نحكي مع les médecins. J'ai réussi à allaiter mes 2 enfants. J'ai eu 2 grossesses avec 2 accouchements voix basse, doula naturelle. Juste l'accouchement الاول on m'a administré le péridurale par obligation خاطر يقول لك patiente qui a la CEP on risque pas باش تتعب وباش تجي هكا ما il faut pas forcer sinon باش تعمل لنا pousser من بعد ديما par précaution يعملوا هكا. Deuxième accouchement sans péri الحمد لله tout s'est très bien passé معناها j'ai récupéré même خير من l'accouchement الاول تحرك ونمشي وسافا دونك كل شيء جي هكا بطبيعته راهو مي ça m'a permis باش نعمل une comparaison باش نعرف زاده اللي بدني الحمد لله هاو جاوب
malgré il y avait cette maladie. Rien n'empêche معناها باش واحد يعيش l'expérience كيما هي comme toutes les mamans. L'allaitement en fait, il contribue à stabiliser la maladie. Donc أنا بالallaitement j'étais protégée. معناها البوسيه اللي باش تجيني من بعد 3-6 mois الهجمه اللي يحكيو عليها الطب الكل واللي يخافوا منها ما جاتنيش خاطر جليتي. سي فري جي با في ان allaitement exclusif خاطر فما تعب تحب ولا تكره ما كانت صعيبه شويه الحكايه. مي حتى مش allaitement exclusif j'arrivais à gérer معناها فهمت لا مالادي جي با يو دو بوسيه الحمد لله. وديجا نيرولوج يقعد يتبع فيك هو يكلمك يقول لك ما صارتلكش هجمه من بعد الولاده يسالك شو عملت شو حوالك شنو تعمل كل يوم la vie de tous les jours avec un bébé comment ça marche. حتى sage-femme تتبع خاطر عندهم en fait il y a des sages-femmes qui sont formées aussi. Du coup qui dit هما l'information elle est que tout va bien plus un allaitement يقول لك مالك كي باش تجي توقف الاليتمون كلمنا خاطر علاش هما بعد باش ترجع عند النورولوج وفات الميسيون تاع الجينيكولوج يقول لك لا سي بون il faut mettre en place un traitement. C'est là où le risque va augmenter le jour où tu vas arrêter l'allaitement. فما الهرمون كيف باش ترجع السيكل يرجع un cycle normal donc المالادي باش ترجع والسيستم immunitaire باش يرجع يبلبص en quelque sorte. انا وقت نتفكر النورولوج كلمتني قالت لي il faut penser à l'avenir de ton enfant. Aujourd'hui tu es là معني هاك معاه اليوم وهاك قايمة وتبارك الله عليك tu es en bonne santé on a vu que l'évolution s'est arrêtée elle est en veille ta maladie معناها كيما نقولوا ركحت بالغروسيس وركحت بالاليتمون مي ما عندنا حتى معلومة راهي امبريفيزيبل راهي نهار اللي تنجم ترجع بفورم اغريسيف. ديما يخافوا من هذا الطب خاطر ما عندهم حتى فكرة على التطور نتاع المرض ويختلف من عبد الآخر بحكم معناها لي فاكتور اكسترن الستريس الخدمة بدنك انت كيفاش يقاوم شنو تاكل انت باش تحسن من جهاز المناعة نتاعك اسكو تعمل في سبور ولا زاده ولا قاعدة ترص وكهو برشا دي فاكتور هنا معناها اللي كي كونتريبيو à l'évolution والا انك تنقص منها معناها سواء elle évolue سواء تركح. Donc c'est là où j'ai appris l'importance زاده de l'hygiène de vie. وهوني الطب يقول لك انت اليوم مع ولدك نهار اخر لازم يلقاك زاده يلقاك كيما توا مش يلقاك sur une chaise roulante ولا يلقاك tu peux pas bouger. Ils accompagnent les mamans باش في البروجي de grossesse نتاعها مي ديما النورولوج يفكرك يقول لك راهو quand même n'oublie pas il y a une maladie. هوني وين يتخلق الخوف ان فيت من المنادي هذه خاطر ما تعرفهاش غول هي معناها ما تعرفش عليها كيفاش باش تجي كيفاش باش شنو هي النوع الاتاك الجديد اللي باش تعمله لك وين باش تضرب مرة جايه في المخ في الاعصاب وين في ان عصب معناها باش تجي. الخوف هذاك يخلي راهو برشا عباد حياتهم تقف كومبليتمون من غير ما عندهمش اعراض كبيره غير عندهم ساعات حتى العبد نورمال يتعب بيجي فاتيك انتونس يقول لك راني تعبت ما عادش نجم نعمل شيء معناها ساعات يلزمنيش الفاتيك ديما اون لا لي السكليروز ولا التصلب معناها فما عباد زاده نورمال تتعب فما عباد زاده تدبرم فما عباد من بعد لاكوشمون تجيهم ديبرسيون بوست بارتوم معناها احسب روحك انسان نورمال ما ترميش كل شيء على السكليروز على التصلب. بالحق خاطر نحكي مع برشا عباد وصارت لي لوكازيون اني نحكي مع دي جون في اتون دو لا سكليروز واللي فاقوا بالمالادي نتاعهم الاج دو 21-22 تقول لك انا علاش باش نكمل سي بون هاني في دار بابا وامي هاني امي ربي فضلها هي اللي توكلني وتطيب وقايمه بيا معني توقف حياتها كومبليتمون. فما طفله وقفت الخدمه كومبليتمون قالت لي نخاف انا باش نخرج نخدم ونقف نهار كامل والتعب هذاك يرجع ليا اوكي سي نورمال التعب يفوا اكسبتي التعب راه الناس كل تتعب فو جوست جيري الانتونسيتي نتاع التعب نتاعك كي تحس روحك تعب ترتاح تبدل الريتم دو في نتاعك تعمل سبور باش يعاونك خاطر رونفورسمون ميسكولير يعاون باش العبد يهز روحه كيما انسان عادي اون فيت. واللي فما حتى شكون واقف حياته دو كوبل يقول لك انا كيفاش باش نعرس شكون الراجل باش يقبل بيا وشكون باش يقبل بالمالادي نتاعي انا جلي كومبرون راهو خاطر صعيبه. انا مثلا دياغنوستيك عرفته من بعد العرس نتصور روحي في بلاصه اون جون في اللي مازالت ما تعرفتش حتى على البارتنير نتاعها بوغ سي ان اوبستاكل معناها باش تحطو هذاك ديما قدامها تقول لك انا كيفاش باش تقبلني عائلته معناها ديما تشوف هي تخمم في نظرة الآخر اللي لها هي or que non c'est pas vrai. donc علاش توقف في حياتك انت خاطر مرضى tu peux trouver le bon partenaire tu peux aussi te marier تنجم تجيب صغيرات انت تجيري حياتك وانت تجيري الريتم نتاعك ما تتقاوش على روحك ما تسكرش على روحك خاطر انا زاده je suis restée longtemps dans une bulle اللي je me suis un peu protégée من العباد خاطر خفت من نظرة العباد خفت من الكريتيك خفت من الموند بروفيسيونيل
كيفاش صار لي زادا ان بو إقصاء معناها ما عادش نجم نخدم الخدمة اللي كنت نخدمها قبل، الخوف هذاك الكل هو اللي يخليك ما تعيشش. مي لا سكليروز نو سي با فري، اي دايوغ سي بور سا كو أنا جيت اليوم نحكي على تجربتي باش نقول لكم راني عشت معاها لا سكليروز، وجبت بيها زوز صغيرات، وأحلى حاجة في حياتي بالعكس هما اللي عطاوني هيك الأمل وعطاوني هيك الحب بتاع الحياة اللي كل يوم نقوم على خاطرهم. قبل ممكن كنت نتمرخى وكل شيء، اليوم أنا مالغري السكليروز ويا هيك اللي سامبتوم ولا كنت تعب انتونس، اي مالغري سا هما يقيموني ويرجعوا يبعثوا فيا كالحب ما يبعثوا فيا الانرجي باش نقوم على خاطرهم. اي سي امبورطون راهو باش واحد يفرح ويعيش كيما الناس الكل. on peut vivre avec cette maladie, on peut aussi être maman et papa aussi خاطر زاد تجي لي بابا. حبيت نحكي على أهمية دور العائلة والعباد اللي قراب لك برشا باش تنجم انت تقبل الملادي هذيا وتكمل تعيش بها وتسمعك الكلمة هاني معاك. حتى في البروجي متاع الغروسيس نتفكر أنا أمي ربي فضلها تقول لي هاني معاك، حتى كان تصير لك حاجة ولا لو جور دو لاكوشمون تصير هاني موني. راهو البارتنير بريزونس تاعو امبورطونت. انا كان يمشي معايا لي كونسلطاسيون مع نورولوج، لي كونسلطاسيون مع جينيكولوج. نتفكر انا الوقت اللي باش يدي خرج كل زوز نبكي معناها من الفرحة، من كل الانتظار، من كل التعب اللي تعبناه بسيكولوجيك، من البيريود اللي طولت علينا زادا خاطر فما بيريود راه ولات العباد الكل تسأل علاش تو ما جابوا واش بيهم صافي 4 ans qui sont mariés qu'est-ce qui se passe. هو منه ومنها برشا ما في بالهمش بسكليروز en fait. Du coup il pensait qu'il y avait un problème de fertilité ولا حاجة pression بالعقل. كيما حكيت مع les personnes atteintes ونقول لهم vas-y faites ce projet à deux. نحكي زادا مع لي بابا votre rôle est très important. راهو مستحقتكم الماما هذيك اللحمة هذيك البريود الظرف اللي باش تعيشوه مع بعضكم هو اللي باش يخليكم تحبوا بعضكم أكثر وتحبوا الصغير هذاك، والصغير هذاك باش يزيدكم حاجة في حياتكم وباش تكملوا مع بعضكم en fait القدام. معناها c'est un vrai combat en fait اللي qui est mené à deux، مش كان الgrossesse même la maladie en fait.